السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن وباء الكوليرا. احنا عرفنا ان في الفترة الأخرانية انتشرت حالات كوليرا في العراق الشقيق، في إقليم كردستان، في السليمانية، في مدينة إربيل. طبعا ده أدى إلى العديد الألوف من الحالات، أيضا ألوف من الحالات المشتبه فيها، أيضا العديد من حالات الوفيات. طبعا ده يخلينا النهاردة ان احنا نتكلم ونشرح ايه هي الكوليرا وايه هو الوباء بتاع الكوليرا. في الواقع بكتيريا الكوليرا بتهاجم الأمعاء الدقيقة، ودي بتبقى نتيجة تلوث مياه الشرب. هذا الميكروب بينتقل إلى الطعام أو الشراب عن طريق المياه الملوثة، وعادة بيبقى موجود في المدن اللي الصرف الصحي بتاعها المية بتاعته غير معالجة جيدا. وفي بعض الأحيان ممكن مياه الصرف الصحي تروي المزروعات وهي غير معالجة بطريقة جيدة. ده ممكن يؤدي إلى وباء أو انتشار ميكروب الكوليرا. بالنسبة للبكتيريا بتاعت الكوليرا هو جرثومة سلبية الجرام، ودي بتؤدي إلى أعراض زي إسهال شديد. احنا نسمي هذا الإسهال زي مية الرز، والمريض بيعاني من إسهال تقريبا 30 مرة أو 40 مرة في الحالات الشديدة. أيضا قيء متكرر، ده ممكن يؤدي إلى جفاف عند المريض، وممكن يؤدي إلى انخفاض في ضغط الدم. وطبعا ممكن يحصل له صدمة نتيجة انخفاض ضغط الدم، وممكن نتيجة فقدانه للصوديوم والبوتاسيوم. ده ممكن يؤدي إلى أن العضلات بتاعته تتشنج، وممكن يحصل له للمريض فقدان للوعي وغيبوبة وتشنجات. وطبعا إذا كان هذا المريض لم يشخص بطريقة جيدة ولم يسعف بطريقة جيدة، ممكن ده يؤدي إلى الوفاة. أهم حاجة في تشخيص هذا المرض هو إن احنا بقدر الإمكان ناخد عينة من البراز للفحص، وفي بعض الأحيان بنلجأ لعمل مزرعة براز لتأكيد التشخيص. وبندي مضاد حيوي إما عن طريق الفم، ونادرا عن طريق الوريد. ولكن أهم حاجة هو الإرواء عن طريق الفم. بنديله محاليل عن طريق الفم، وهذه المحاليل بتبقى غنية بمادة الصوديوم، وأيضا بيبقى فيها سكر أو جلوكوز. ده بيحسن من ان المريض يبتدي يفوق ويبتدي يعوض السوائل المفقودة. لكن في بعض الأحيان بنلجأ لإعطاء المريض إرواء عن طريق الأوردة. في الحالات الشديدة بندي رينجر لاكتيت، بندي محلول ملح. طبعا زي ما قلت لكم هذا المريض معرض ان هو يحصل له هبوط حاد في ضغط الدم اذا احنا ما لحقناهوش. طبعا بالنسبه لفتره الحضانه للميكروب، فتره حضانه الميكروب من ساعات لايام قليله، 3 4 ايام بتبتدي تظهر الاعراض زي ما قلت: اسهال شديد متكرر، قيء متكرر، نادرا ما بيحصل وجع في البطن، نادرا ما بيحصل ارتفاع في درجة الحرارة. المضاد الحيوي الرئيسي هو التتراسيكلين. معظم الحالات بتستجيب للتتراسيكلين كبسولات، لكن ظهرت في الآونة الأخيرة بعض الميكروبات اللي هي أساسا
بتقاوم المضادات الحيوية، وخصوصا المضادات الحيوية زي الكلوراميفينيكول والدوكسيسايكلين. بالنسبة لطرق التشخيص السريعة أيضا متوفرة في بعض البلدان، لكن ما بنعتمدش عليها اعتماد كلي. أهم حاجة زي ما قلت لكم، نجاح العلاج بيعتمد على سرعة وطريقة العلاج. إذا تم التشخيص بسرعة وادينا العلاج بسرعة بيتحسن المريض، وبتبقى نسبة الوفيات أقل من 1%. أما لو المريض ما تلحقش، خصوصا في القرى البعيدة أو المناطق اللي فيها الخدمات الصحية ضعيفة، ده بيرفع معدلات الوفيات لأكثر من 50 أو ل 60% من حالات المصابين. طبعا زي ما احنا عارفين ان الكوليرا اصابت العالم بأوبئة على مر السنين، وخصوصا في الفترات اللي هي ما قبل 200 سنة. اما في الفترات الحديثة فأصيب العالم بحوالي 7 أوبئة راح فيها ملايين من البشر. لكن في الفترات الأخرانية أوروبا وأمريكا طبعا بعد التقدم التكنولوجي اللي حصل في هذه البلدان ابتدوا يتطوروا، وابتدت المياه بتاعة الصرف الصحي تبقى يعني معالجة جيدة، وأيضا مياه الشرب بتبقى نقية، وبيبقى فيها كلور ومطهرة تطهير جيد، وبالتالي أصبحوا غير معرضين للأوبئة في السنوات الأخيرة. لكن احنا حتى وقتنا هذا بنشوف هذه الحالات الكوليرا في مناطق في أفريقيا وفي آسيا، خصوصا في البلدان النامية أو في المناطق اللي هي فيها البنية الصحية فقيرة، أو الصرف الصحي أو مياه الشرب غير نقية، أو الصرف الصحي غير معالج بطريقة جيدة. ففي مثل هذه البلدان بنشوف حالات كوليرا حتى وقتنا هذا. وطبعا مش معظم الحالات احنا بنشخصها على انها كوليرا. في الاول بيحصل ان المريض يجيله نوبات اسهال شديد او نوبات قيء شديد، لازم نحط في بالنا تشخيص كوليرا. في معظم الحالات بنسمي هذه الحالات امراض الصيف، لكن لازم ننتبه ان من هذه الحالات ممكن تكون حالات كوليرا، وبالتالي اذا اشتبهنا ان ممكن يكون في كوليرا منتشرة يبقى لازم نجمع العينات بتاعة البراز ويتم فحصها جيدا، ويتم تشخيص المرض في أسرع وقت ممكن، وإعطاء العلاج المناسب حتى ان احنا اساسا نسيطر على الوباء، وفي نفس الوقت ننقذ المريض في أسرع وقت ممكن. أرجو ان احنا نكون استفدنا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.